الرباط الرباط. هانتوما هنايا. غابة بحالها بحال الدار، حرام تضيع بسبب النار. مرحبا بكم في فيديو جديد. واحد الشريه اليوم دائما فيديو تحفيزي للناس اللي عاطينا الشخير والماكله. هانتوما شوفوا الاجواء كيفاش دايرة. هانتوما الاجواء تبارك الله في الغابة. بالنسبة للناس اللي سولوني في الفيديو اللي فات اللي كنت درتو على هاد الغابة نيت، ولكن ماشي هنا في الجهة الاخرى، وسولوني واش يمكن لهم يجيو لهاد الغابة هادي يضربوا واحد الطويره هنا ولا يديروا pique-nique هنايا يتغداو هنا. فالصراحه ما ننصحكش تجي هنا انت وولادك. فاليوم الحد، اليوم الحد يقدر كاينين واحد شوية ديال الناس كاينين، اما بلا حد وسط السيمانة فما ننصحكش تجي هنايا، لان الصراحة كتكون خاوية، وما يعني ما الا طرات لك شي حاجة هنا راه ما يشوفك حتى واحد وما يعرفك حتى واحد. المهم خليوكم مع هاد الاجواء ديال الغابة الرائعة والجميلة. هانتوما كما كتشوفوا الاجواء. هانتوما الناس قلال ماشي بزاف. هانتوما الغابة كيفاش دايرة. هاد الجهة ديال القرية هادي هي الغابة ديال عين الحواله، يعني الناس ما كاينش بزاف، داكشي قليل، داكشي قليل وبالحد. فكما شفتوا الاجواء كيفاش دايرة، يعني الناس اللي بغاو يجيو كاين واحد الجهة اللي فيها شوية ديال الناس، ولكن ما ننصحكمش تجيو لهاد الغابة هادي لانها صعيبة، خصوصا بلا حد. بالحد راه هانيه، ولكن بلا حد صعيبة. نتوما كما كتشوفوا ما كاين حتى واحد في هاد القنت، ما كاين حتى شي واحد. هانتوما هنايا الدنيا خاوية، هنا ما كاين حتى واحد. ديك الجهة الاخرى اللي الفوق هي اللي فيها الناس شوية. هانتوما الاجواء واخا هي زوينة الصراحة، فيها كتعيش الاجواء ديال الغابة، كتعيش الاجواء ديال الغابة بمعنى الكلمة. خضوره تبارك الله. هانتوما الاجواء كيفاش دايرة. دابا اجيو نوريكم واحد الديكور، ديكور ناضي، ديكور واعر، احسن ديكور غتشوفوه من هنايا ولا غنوريكم دابا. خليكم معايا. هانتوما الاجواء. المهم هاد الغابة هي عين الحواله في مدينة سلا. المهم اللي بغى يجي ليها بالحد، يلقى شوية الناس، ولكن بلا حد بلا ما يجي، لان غادي يلقاها خاوية وكتصفر. هانتوما الاجواء تيديروا لها اعاده التشجير، كيعاودوا يزرعوا فيها الشجر. فخليكم تشوفوا هاد الديكور. يلاه زيد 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 نطلع الديكور زيد. هما تيعاودوا يزرعوا فيها الشجر، يعاودوا اعاده التشجير، وكيقطعوا الشجر اللي كارم. ها هو تيقطعوه. اجيو نشوفوا الديكور دابا. الديكور الرائع والجميل. نهبطوا من هنا باش نطلعوا على الديكور الجميل والرائع. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. شوف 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 تبارك الله. شوف شوف la décor. شوف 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 الرباط الرباط. هذه الولجه، الولجه هي هذه اللي كان فيها الفخار، هي هذه. ومع البرج محمد السادس. هانتوما الاجواء كيفاش دايرة تبارك الله. هانتوما كما كتشوفوا ديكور اللي ناضي، اجواء صراحة اللي زوينة من هنايا. المهم الاخوان، على هذا المنظر الجميل والرائع والانيق غادي نخليكم. وصلنا هنا للنهاية ديال la vidéo. كما كتشوفوا هذا المنظر هذا الرائع والجميل. ان شاء الله تلاقاو شي فيديو جديد ان شاء الله. ما تنساوش ال partage وال abonner و like.